يلا موت موت، نص دمه، نص نص. يلا على الموت على الموت، اليوم اقتلك اقتلك. لا لا، يلا يلا. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم يا شباب هنلعب ماينكرافت ونكمل قتل التنين. Okay، هنروح وناخذ كل شيء، وها نحن ذاهبون عند التنين يا شباب. Elytra، هيا Elytra. والله مو وقتك. شباب. شباب هيا بأقصى سرعة. هي عندي سحقة. أحسن شيء وقف، لسه قدام عند سحقة. هي قربنا يا شباب، قربنا قربنا منها كتير. يا ربي والله شباب شنو أحكي، دغري يقتلونا. لازم كان أجيب يا شباب. هذا نحطه هنا، هذا نحطه هنا، هذا نحطه هنا، هذا نجيبه، هذا نجيبه. عند صحقة، أنا أتذكر يا شباب عند صحقة، وهنا قريبة كانت الصحقة. هنا بهذا الاتجاه، وين هي؟ بهذا الاتجاه ضل قبل. أيوة كويس، قربنا كتير يا شباب عليها. هاي تاكلين ما النزل. هيها، لا مو هنا، هناك بالضبط يا شباب. هيها هذه الصحقة يا شباب. Okay وين فتحتي اللي نزلت منها شباب؟ وين الفتحة اللي نزلت منها؟ هيو كانت هنا، هنا اكو فتحة، وين راحت؟ ما ادري، ما بهم. ننزل بسرعة سريعة. بهذاك الاتجاه. مش بقول الفيديو يا شباب، والله noob النهاية الشباب، انا noob. ليش يصير معي هيك؟ ما ادري. بهذاك الاتجاه شباب، نطلع لفوق، نطلع لفوق، لازم نلاقيها بهذا الاتجاه. ال End ال End ال End ال End. لسه هنا. هاي الفتحة يا شباب، ها هي الفتحة. أعرف وين المكان اللي عند الكان. هنا، لا مو هنا، هنا ال End كان هنا بهذا المكان يا شباب. وين راح؟ شنو شنو جاب القوي الزومبي؟ هو الزومبي بوخر. دائما يكون تحت يا شباب. شنو يا شباب؟ والله ضيعنا. هذا ماسك تحت ال End، من وين جبته ما ادري شباب، والله ضيعناها. اتذكر كان بهذا الاتجاه. انا كتاب ما اريده اصلا. شباب ضيعنا المكان خلاص. خلاص ضيعنا المكان. جيني اكو بعد تحت شنو؟ ما ادري وين. دخلنا جوا كهف. شباب، تخيلوا حدا يلاقي ال End برحلة كهفية، ما ادري. يعني حتى المكان بهذاك الاتجاه. والله كسرنا المكان كله وما لقيناه. Oh my God يا شباب، خلاص هيك بس ال End راح، وبسرعة كمان. كيف انا اموت؟ كيف خليتهم؟ انا لو يا ذكي. ايوه من هنا انا اعرف كان مكان، اكيد هنا أنا يا شباب. هنا لا، هنا اكيد فوق فوق. وين؟ ما ادري ال End وين. لو حاطط سرير كان لقيته بسرعة. نار. خلاص يا شباب، تحت لا ننزل. ادور عليه لما نلاقيه. وين راح ال End هذا؟ ايوه لقيته يا شباب. ادخل ادخل، يا رب ما يكون راح اغراضي. شباب وين راح اغراضي؟ اغراضي راحوا شباب. وين اغراضي؟ راح اغراضي، راح. ما بهم، ما بهم، ناخذ اغراض جديدة جديدة. وسيف اخذ boot، ما اخذ chest plate، اخذ خوذة واخذ bow هذا، اخذ وال bow هذا يا شباب. وينه؟ اسهم هذا وبس. وتوتم امسك بايدي. Okay شباب، هكسر الابراج، ما ابيهم. هكسر العلوية، هكسر شوية بس يا شباب منهم. الصغار خليهم. شنو ما اقدر يا شباب هذا، بس الصغار هذولا خلاص اخليهم. اخذ بلوكات وخلاص واحول خشب. يلا هحول جنب هذي. Okay ولد. اوف نسيت اجيب الاكل شباب. ما اخذ اكل يا شباب، لانه لا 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 لا, لا. شباب احول بسرعة بسرعة اكل. اكل golden apple مطورة infinity، اجيبها. Golden apple مطورة، اول سريع. والله يا شباب هذه نهايتك يا نهايتك يا تنين. وينك وينك وينك؟ كسر الابراج. هذا ما اقدر هيك، لا ما اقدر. لا لا عادي. No يا رب ينكسر. لا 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 لا، مستحيل مستحيل والله مستحيل. ابلع. تعال وينه؟ ضل هذاك البرج. تعال يا Enderman وينك؟ لك هيجيني يا Enderman، Enderman اصابك اصابك Enderman. وينك يا تنين؟ ابلع يا تنين ابلع، هذه نهايتك. اليوم نهايتك. صوته مزعج. اقتل هادي، اخر واحدة ضالة. لا لا يتعبى دمه. اندرمان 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 اندرمان. كيف هذا هجيبها يا شباب؟ okay، والله يا شباب هذيك المستحيل الحركة، والله مستحيل ولا حدا عملها بالكون كامل. لا لا تنين. وين ال pickaxe شباب؟ وين ال pickaxe؟ شباب ال pickaxe فين؟ شباب لازم اجيب pickaxe. او لا، خلاص هيك تكسرنا كل الابراج يا شباب. طبعا مثل غش شوية بس. لا لا لا، أوه. الحمد لله كان عندي توتم. أوف. شباب اعصابك تنين، اعصابك، هقتلك اليوم قتل قتل مو طبيعي. طبعا لما نجيب هذا جولدن فيجل انه يا شباب خلص عندي طريقة مو حلوة. golden vigil بالهبل هذيك. وين ال golden vigil هذا المثقوب؟ حول، لازم اقتله وانا محول. قاعد ال Enderman يقتل بالتنين يا شباب والله. تعال انزل، تعال عشان نهايتك قريبة. يلا موت موت، نص دمه، نص نص. يلا على الموت، على الموت اليوم، اقتلك اقتلك. لا لا، يلا يلا تعال لك، وقف بس شوية. يلا يا شباب هيضل ربع من دمه. والله ال Enderman يساعدون. لا راحت تبعتي. وينك؟ تعال لك، وقف شوية مو خبيب والبواني اللي هلقيت نهايته، هلقيت نهايته يا شباب. يلا موت موت يا وقع، موت موت. oh my God، oh my God، ال XP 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 مالتنا صار بالهبل بالهبل عنا. XP بالهبل صار عندي 58 XP، 60. لك تعالوا، لك هاي شنو هذول يلحقوني. من هذا نهاية التنين، هاي بيضة التنين، نسيت اجيب شمعة. okay ناخذ بيضة التنين، ونسيت اجيب pickaxe يا شباب، كان لازم اني اجيب pickaxe. pickaxe ما نحتاج باب. ختمنا التنين وقتلناه واخيرا من صوته الوجع وكل شيء. لا وين راحت؟ لا تقولوا لي راحت بيضة التنين. لا لا، الحمد لله. حط الشمعة هنا ونكسر تحتيه. واخيرا. اخذنا بيضتين تنين و golden apple واختمت السلسلة. wow يا أسطورة، wow خرافي خرافي. okay ماينكرافت، okay thanks. والله ختمنا ماينكرافت. رجعنا للمكان وهذا جابه هنا، لكن انت ايش جابك؟ سلاحف، لا تطفي، لا تطفي، تطفين فوزية، اقتلك والله. فوزية اقعدي وانتي فوزية. ياك فوزية، وانت ايش تبيع انت؟ باي. احنا بنركب فوزية، اسف فوزية. والله ختمنا. تاكلين golden apple فوزية؟ ايش هذه يا شباب اللي يركب على ظهرها؟ اكتبوا لي بالتعليقات، ابي اركب فوزية. ف okay يا شباب، نكون هنا وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس يا شباب عشان يوصلكم كل شيء جديد من قناة الخرافية يا شباب. ويلا مع السلامة. فوزية ماتت.